انا كاع ما نعرفو شنو. هذا صبيحة العروسة، هذا صبيحة السكونة تاع جوجيتسو كايسن. يا محاينك، شنو هذا؟ صبيحة الشوافة هذا، ماشي شنو هذا؟ يعني هذه وصفة خاصة بيا، bizarre. ان شاء الله راح نديرو تشارك عريان. شارك عريانة، شارك مصطفى. هيا بركة ما تمسك. شاش ثاني؟ غسلو، واش تغسلو؟ تغسلو ربا روحي فيك يا جدك، خليك في راسك يا دخلتو. لا لا، صاحبو دار لك شغل فرق يا جدك. راك حنايا مع الاول باللي ما دخلتو هكذا. ليك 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 ليك، ها بيدخل. شوف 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 شوف. سيد بقى باش قال لك او ما درت فيا هكذا، شوف استسلم للواقع بقى حابس. شوفوني. كبريها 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 كبريها، خالي باش يبيع لك. خوتي يا شفت حاجة دركا حياتني، شوفوا واش رايكم؟ ما تمسخرش، تقول لي طيبة فيها. وطايبه محروقة، ما نعرف كنا تجي مليحة ولا ما تجيش مليحة. علاش الخبزة عندك ميكانيسيا ولا كيف؟ عطينا رايكم برك، الله يستركم برك les commentaires. هذاك كيما officiel اللي كون مسكين من الخبازه، كيما طاحت له عفسه en panne ولا هكذا هكذايا، وهذا شغل حطها في ال chariot، حط التلي في ال chariot وراح تجيب فوق ديرو. قلت لي لا لا وراه. شو اللي راهم يهضروا هذا؟ كيفاش يا شتو شعر هذاك؟ خصك غادي دي معاه، بدي كيما تدخل معاه. لا تستسلم ابدا، شهادة التحول. لا ما خمسة هي تحقيق مع الاول، بعدين مع الوقت راح يتحول، راح تولي جسمه يسقط. العب العقل ولا شنو؟ خالد كيتعلم المونتاج. الفيديو هذو العاب العقل، انا راني نشوف انا شحال هو المونتاج مطلوب حي وميت. ياك؟ فاك. جاني واحد طروز، جا طروزي. راجع الفضاء وما مسلكش. طلع عليهم كريستيانو. الام وليديها يقرا وليدها. خاصني نذكر شي واحد اللقطة اللي درتها لكم انا فيديو تاع التدخين هذا كتبوش. خليك شو زعما قوس هذا ولا فنان في التدخين، شو خرجوا من نيفو، خرجوا من وذني ولا شو اللي قريت، كيف خرجوا من فمك انت. سيروا خوتي، هذوك الميمز اليوم ان شاء الله يكونوا عجبوكم. اذا عجبوكم خوتي ما تنساوش تدعمونا ب j'aime، واللي ماشي مشترك يشترك. راني ندير لكم فيديوهات تاع gaming بزاف شابين، المهم فيديو تاع ال memes هادو من ذاك. وصيف هذا الشيء راح نكثر لكم les vidéos خوتي، راح نسحي لكم les vidéos غير شابين، و même la chaîne الاولى راه نولي ليها هاد الايامات. Alors ما تنساش تشترك باش ما تراطيش les vidéos. اتهلاو فيكم خوتي، نتلاقاو بعد ايام ان شاء الله فيديو جديد. Peace.